رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أحبتي في الله، فمرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة، سلسلة نجوم الهدى. نتحدث فيها عن نجوم الهدى الذين تخرجوا من مدرسة الحبيب صلى الله عليه وسلم، إنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ويقول أيضا: أكثروا علي من الصلاة فإن صلاتكم تعرض علي صلى الله عليه وسلم. وبعد، أحبتي في الله، صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما زلنا مع خليفة رسول الله رضي الله عنه وأرضاه، سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. ما زلنا في الحديث عنه، والحديث معه وعنه له شجون ولا ينتهي، ولكننا ما زلنا نأخذ صورا من حياته رضي الله عنه وأرضاه لنتعرف عليه وعلى شخصيته ومواقفه وماذا قدم للإسلام، لنعلم من هو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لنعلم من هو الذين قال العلماء عنه إنه أفضل رجل بعد الأنبياء وأقرب رجل إلى الله سبحانه وتعالى بعد الأنبياء أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه. تحدثنا في الحلقة السابقة بتعريف عام عنه رضي الله عنه، تحدثنا عن اسمه وعن ألقابه، عن أسرته، عن صفاته الخلقية والخلقية، وما زلنا فيها. وتحدثنا عن إسلامه رضي الله عنه وأرضاه، كما تحدثنا أنه كان أول من أسلم، وذكر ذلك العلماء وتحدثوا عنه. فمنهم سيدنا أبو حنيفة النعمان رضي الله عنه، حين جمع الأقوال بأولية من أسلم، فقال أبو حنيفة رضي الله عنه وأرضاه: إن أول من أسلم من الرجال الأحرار أبو بكر رضي الله عنه، ومن النساء خديجة رضي الله عنها، ومن الموالي زيد بن حارثة، ومن الغلمان علي بن أبي طالب رضي الله عنهم وأرضاهم جميعا. هذا كان آخر ما قلناه في حلقتنا السابقة. دعونا نتحدث ماذا قدم للإسلام بعد إسلامه، ماذا فعل، وبالأحرى دعوته للإسلام كيف كانت، كيف دعا إلى الله سبحانه وتعالى وإلى رسوله. أسلم الصديق رضي الله عنه وحمل هم الدعوة بعد أن تشرب فكر الحبيب صلى الله عليه وسلم وفهم الإسلام على حقيقته، وعرف معنى الدعوة ومعنى أن يكون الإنسان مخلصا لله سبحانه وتعالى. فكان يسعى في الأرض بعد أن أسلم مباشرة لأن يدخل الناس إلى هذا الدين العظيم، وكان همه الشاغر. فكان كانت أول ثمار هذا الصديق الدعوية دخول صفوة من خيرة الخلق إلى الإسلام. من هم؟ إنهم من عظام الصحابة رضي الله عنهم، كان سبب إسلامهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، الزبير بن العوام رضي الله عنه، ذو النورين سيدنا عثمان بن عفان، نعم كان سبب إسلامه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. ثالثا طلحة بن عبيد الله، سعد بن أبي وقاص، عثمان بن مضعون، أبو عبيدة بن الجراح، عبد الرحمن بن عوف،
أبو سلمة بن عبد الأسد، الأرقم بن أبي الأرقم رضي الله عنهم، وكان إسلامهم كلهم على يد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنهم، حيث جاء بهم فرادى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليسلموا على يديه صلى الله عليه وسلم، فكانوا هم الدعامات الأولى للإسلام، خاصة أنه كان في بدايته. لم يكتفي بهذا، فكان قبل كل شيء بدأ بأسرته رضي الله عنه، فلجأ إلى أسرته فأسلم من أسرته مباشرة السيدة أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها، وأم المؤمنين عائشة، وعبد الله ابنه، وزوجته أم رومان، بل وخادمه عامر بن فهيرة. كانت صفاته الحميدة وأخلاقه الجليلة هي التي تجعل الناس يتأثرون به ويسلمون على يديه. هذا كان حال سيدنا الصديق رضي الله عنه، لأن شخصيته كانت مؤثرة في الناس، تؤثر في من يسمعه. وإذا أردنا أن نتساءل سؤالا، أو قبل أن نتساءل السؤال دعونا نطرح معلومة كما ورد في بعض الأخبار في كتب السير، أن 10 من الذين ذكرناهم الذين أسلموا كان إسلامهم بعد أسبوع واحد من إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه. إذا وقفنا وقفة تأملنا فيها أسبوع واحد من إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه يثمر 10 من الصحابة يسلموا على يديه، وخاصة أن الدعوة في بدايتها لو أننا تساءلنا ماذا كان يعرف الصديق عن دين الإسلام بعد أن أسلم خلال أسبوع؟ لا يعرف إلا أن الله واحد لا شريك له، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعرف الشهادة، ويعرف أن هنالك جنة، وأن هنالك جنة وأن هنالك نارا، وأننا يوم القيامة معروضون إما على الجنة وإما على النار، مصيرنا إما إلى الجنة وإما إلى النار، وذلك منوط بلا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فكان همه رضي الله عنه خلال أسبوع واحد فقط من إسلامه أن ينشر دين الله سبحانه وتعالى. بالله عليك أخي الحبيب، نحن كم صار لنا مسلمين؟ نحن ولدنا في الإسلام، نحن تربينا في ظل أسرة مسلمة، نحمد الله تعالى أننا جئنا من أب وأم مسلمين، هذه نعمة كبيرة من الله سبحانه وتعالى. فإن الإنسان على دين الفطرة كما أخبر الحبيب صلى الله عليه وسلم، يولد المرء على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فنحن نحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا من أمة حبيبنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن هل يا ترى حملنا هم الإسلام كما حمله الصحابة رضي الله عنهم؟ نحن ثمرة جهدهم، نحن ثمرة سعيهم، نحن ثمرة جهادهم، نحن ثمرة تضحياتهم، نحن الثمرة الذين هم زرعوا بذرتها لنكون بعدها نحن مسلمين. لهم حق علينا، هم الذين نقلوا لنا الإسلام، هم الذين حملوا لنا القرآن، هم الذين حملوا لنا سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم. فهل يا ترى قدمنا شيئا مما قدموهم؟ هل يا ترى اعتبرنا بما صنعوا لنا؟ وبعد كل هذا يعني أتعجب كل العجب، وليس أنا الذي أتعجب بل كلنا نتعجب بعد كل ما قدم الصحابة رضي الله عنهم. نصل إلى زمان يطعن فيه بالصحابة، بل ويشهر بأسمائهم ويلعنون على منابر في التلفاز. كيف ذاك؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي اصطفاهم لحبيبه صلى الله عليه وسلم يكونوا صحابته؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي زكاهم في القرآن؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي
علم حبيبه صلى الله عليه وسلم وألهمه كيف يربي صحابته، فكانوا تلاميذا نجباء خرجوا من ظلمات الجاهلية ليعيشوا في أنوار الإسلام. بلى والله، بلى والله، هؤلاء هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا حبذا، يا حبذا لو أننا تأثرنا بهم، فكان تأثرنا اقتداء بهم، تشبها بهم، دفاعا عنهم، حمل رسالتهم التي حملوها، حمل همهم الذي حملوه، تبليغ دعوة الإسلام، نشر الإسلام، ونشر الإسلام بأخلاقنا ومعاملاتنا قبل أن يكون بلساننا. نعم إخوتي، الإسلام إنما يكون بتطبيقك أنت في بيتك، أنت في عملك، أنت في مهنتك حسب جهدك. الحبيب صلى الله عليه وسلم أخبرنا فقال: بلغوا عني ولو آية، ولو آية. حينما تكون في مهنتك فتتقنها حق الإتقان أنت تبلغ دعوة الحبيب صلى الله عليه وسلم لأنك مسلم. حينما تكون في عملك مخلصا صادقا فإنك تبلغ دين الله سبحانه وتعالى، تبلغ دعوة الحبيب صلى الله عليه وسلم. وما أجمل هذه الدعوة إذا تزينت بك بأن تتشبه بالحبيب صلى الله عليه وسلم، فتصبح ظاهرا وباطنا متقلدا متشبها بالحبيب صلى الله عليه وسلم وبصحابته رضي الله عنهم، فتطبق سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم لباسا ظاهريا ولباسا روحيا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد هذا أحبتي، عاش سيدنا أبو بكر الصديق مع حمل هم الرسالة، لكنه دفع ثمنها، فقد ابتلي ابتلاءات كثيرة. من ضمن هذه الابتلاءات ما ترويه لنا السيدة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها. تقول رضي الله عنها: لما اجتمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا 38 رجلا، ألح أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهور. كانوا مجتمعين في دار الأرقم بن أبي الأرقم، وصل عددهم إلى 38. فألح على الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، دعنا نخرج إلى بيت الله الحرام، نظهر أمام مكة ليترانا قريش نظهر قوتنا. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إننا قليل، أو إنا قليل، يعني ما زال عددنا قليل وقريش كثيرة، إذا أغاروا علينا قتلونا. لكن حرقة تبليغ دين الله وإظهار عزة دين الله ما زالت في قلب سيدنا أبي بكر. يا رسول الله، يا رسول الله. وظل يلح عليه صلى الله عليه وسلم، يلح على النبي صلى الله عليه وسلم حتى وافق الحبيب صلى الله عليه وسلم بالظهور. فظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه الصحابة، فتفرق المسلمون في نواحي المسجد كل رجل في عشيرته. وقام أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه في الناس خطيبا، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس. فكان أول خطيب دعا إلى الله سبحانه وتعالى وإلى رسوله. وثار المشركون على أبي بكر لما وقف يدعو في بيت الله الحرام، ثار المشركون عليه، ثار المشركون على أبي بكر وعلى المسلمين، فقاموا إليه فضربوه في نواحي المسجد ضربا شديدا. ووطئ أبو بكر وضرب ضربا شديدا، ودنا منه الفاسق عتبة عليه من الله ما يستحق، دنا منه وظل يطأ عتبة بن ربيعة، فجعل يضربه بنعلين مخصوفين على وجهه. يقول الراوي: ونزع على بطن أبي بكر، بدأ يدوس على بطن أبي بكر رضي الله عنه حتى ما عرف وجهه من أنفه. وجاءت بنو تميم الذين هم عشيرة سيدنا أبي بكر يتعادون، يعني على عجلة،
فأجلت المشركين عن موته، أي جاءت عشيرته بدأت تدفع عنه لكي لا يقتلوه، لكي لا تقتله قريش. ثم رجعت بنو تميم وحملت فقامت بنو تميم بعد ذلك وجاءوا إليه فحملوه في ثوب وأدخلوه في منزله وهم لا يشكون أبدا أنه ميت، أنه بعد ذلك خلاص هو الآن سيموت بعد هذا الضرب وهذا الضرب على الوجه، فكانوا لا يشكون في ذلك، فأدخلوه في بيته ووضعوه. وبعد ذاك قالوا والله لئن مات لنقتلن عتبة بن ربيعة، فرجعوا إلى بيته، فجعل أبو قحافة والد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وبنو تيم يكلمون أبا بكر، يحاولون أن يوقظوه وفي غيبوبة، يكلموا فإذا به يتكلم، لكن آخر النهار استيقظ من غيبوبته فتكلم، فكان أول ما قال لهم ما فعل رسول الله، ما فعل رسول الله، حتى بعد ألمه وبعد غيبوبته وبعد كل ما عانى يسأل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ضربت بسببه وأوذيت بسببه وكدت تموت، شرفت على الموت، ثم تستيقظ فيكون أول كلامك من غيبوبتك ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. رضي الله عنك يا أبا بكر، رضي الله عنك وأرضاك يا أبا بكر. فجعلوا يتكلمون على سيدنا رسول الله غاضبين لأنهم سمعوه يقول ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعلوا يتكلمون فيه. ثم قاموا فقالوا لأمه أم الخير انظري أن تطعميه شيئا أو تسقيه إياه، فذهبوا، فلما خلت به ألحت عليه أن يأكل ويشرب، فكان يقول لها ما فعل رسول الله، لا يقف أن يسألها فقط ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأجابته ما أعرف، فقالت له والله ما لي وما لصاحبك، فقال لها اذهبي إلى أم جميل بنت الخطاب فاسأليها عنه. فخرجت حتى جاءت أم جميل فقالت إن أبا بكر سألك عن محمد بن عبد الله، تقصد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله. هي أرادت أن تخفي إسلامها لأنها كانت تخاف، كانت مسلمة لكن تخاف أن تظهر إسلامها، فقالت ما أعرف أبا بكر ولا محمد بن عبد الله، وإن كنت تحبين أن أذهب معك إلى ابنك ذهبت. أرادت أن تطمئن على أبي بكر لكن بأسلوب آخر. قالت نعم. قال فمضت معها حتى وجدت أبا بكر صريعا دنفا، فدنت أم جميل منه وأعلنت بالصياح وقالت والله إن قوما نالوا منك لأهل فسق وكفر، إنني لأرجو أن ينتقم الله لك منهم. قال فما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت هذه أمك تسمع. قال لا شيء عليك منها، لا تخافي، يعني لا تقلقي، أمي لن تخبر أحدا بإسلامك. فقالت له سالم صالح لا تقلق. قال أين هو؟ قالت في دار الأرقم ابن أبي الأرقم. قال فإن لله علي ألا أذوق طعاما ولا أشرب شرابا أو آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمهلتا حتى إذا هدأت الرجل وسكن الناس خرجتا. كيف يخرج بين الناس ويذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مريض ينتظرونه؟ فعندما سكن الناس وخفت القدم في المنطقة قامتا الاثنتان ينظران في الطريق، أيوجد أحد؟ أيوجد مشاة؟ أيوجد من يعبر هذا الطريق الآن؟ فلما سكن الطريق قامتا فحملتاه
اتكأ عليهما وخرجتا به حتى أدخلتاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورآه رسول الله صلى الله عليه وسلم أكب عليه الحبيب صلى الله عليه وسلم. تقول السيدة عائشة: فأكب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبله، وأكب عليه المسلمون، وكان الصحابة رضي الله عنهم موجودين، ورق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة. حزن الحبيب صلى الله عليه وسلم على ما يرى، لأن وجهه تورم. يقول في بعض الروايات تقول إن وجهه تورم حتى إن عينيه لم يرياتا، يعني لم تعد ترى من كثرة الورم الذي ظهر من وجنتيه وجبينه، فأصبحت العينين غائرتين. قال تقول السيدة عائشة: فرق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة. فقال أبو بكر عندما رأى أن الحبيب صلى الله عليه وسلم تأثر لحاله، قال: بأبي وأمي أنت يا رسول الله، ليس بي بأس، ليس بي بأس، يعني ليس بي من مرض، أنا معافى، إلا ما نال الفاسق من وجهي إلا الذي ترى، أنا سليم معافى، لا تخف علي يا رسول الله. وهذه أمي. الآن يريد أن يدخل الإيمان في قلب أمه مع أنه في حال ألم ومرض وابتلاء، لكن همه في الدعوة لم ينتهي وهو في مرضه. فقال: يا رسول الله، هذه أمي برة بولدها، أحسنت إلى ولدها، لم تقصر معه، وأنت مبارك، فادعو الله تعالى، ادعو الله لها، عسى الله أن يستنقذها بك من النار، يعني ادعو لها بالهداية أن تسلم. قال: فرفع الحبيب، تقول سيدة عائشة: فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، رفع يديه ودعا أن يهديها الله، فأسلمت مباشرة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مهما تكلمنا عن هذه القصة من مواقف فإن الدروس لا تنتهي منها. يكفي لنا أن نتأمل في حرقة سيدنا أبي بكر الصديق في تبليغ دعوة الله وتبليغ دين الله وحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف لا، وكل هذه التضحيات التي رأيناها منه رضي الله عنه وأرضاه. إخوتي في الله، بعد هذا الحديث الذي لا يمل عن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وما زلنا في سيرته، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا بالتشبه به والتحقق على منهجه ومنهج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يكرمنا وإياكم بالدعوة في سبيل الله سبحانه وتعالى، وأن نحمل الرسالة كما حملها سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحمد الله تعالى أننا في مركز الدعوة الإسلامية، نسأل الله تعالى أن نكون متشبهين بهم، ونحن إن شاء الله كذلك بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا وما كان من صواب فمن الله سبحانه وتعالى، وما كان من خطأ فمن أنفسنا، نستغفر الله تعالى له. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.